السلام عليكم يا سنة رابعة. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن chapter 4 Writing a Business Plan. هنقسم الشابتر بتاعنا او الشرح بتاعنا ل 3 main parts. اول part هنتكلم فيه عن ال definition of business plan and the two primary reasons for writing a business plan. second part هنتكلم فيه عن ال types of business plans. ال third part هنتكلم فيه عن ال outline of business plan. يبقى احنا دلوقتي هنبدأ الشابتر بالفيرست مين بوينت، هو ال definition of business plan وايه هي ال primary reasons for writing the business plan. ليه بنكتب business plan في النيو business بتاعنا؟ ده ال definition of ال business plan. هنا بيبدأ يشرح لي يعني ايه business plan. بيقول لي ان ال business plan هي عبارة عن story او حكاية مكتوبة، هي عبارة عن written narrative، بتكون من حوالي 25 ل 35 pages، بتوصف فيها كل الديتيلز اللي النيو بزنس أو النيو venture plans to accomplish. يبقى البزنس بلان هي عبارة عن written narrative أو written story that describes what a new business plans to accomplish. بعد كده بيقول لي إن البزنس بلان هي عبارة عن dual use document أو dual purpose document. يعني هي عبارة عن document ثنائي الاستخدام أو ثنائي الغرض. معظم النيو فينتشرز أو معظم البيزنسز بتستخدم البيزنس بلان as a document for both inside and outside the firm. يعني هي بتستخدم كدوكيومنت من خلال ال internal audiences inside the firm and the external audiences outside the firm. يبقى ده معناه ان انا عندي نوعين من الاودينسز اللي ممكن يستخدموا البيزنس بلان بتاعتي. زي ما مكتوب هنا there are two primary audiences for a firm business plan. either inside the firm، ودول بيكونوا الفيرم's employees، دول الفيرم دول الامبلويز inside the firm، او ان انا بيكونوا عندي audiences outside the firm، ودول بيكونوا investors and the other external stakeholders. يبقى الفيرست ريزن اللي من خلاله بكتب أو بعمل رايتنج للبزنس بلان إن الامبلويز inside the firm بيستخدموا البزنس بلان دي. طيب إزاي بيستخدموها؟ البزنس بلان بتساعد الامبلويز إن هم يوبريت أو يشتغلوا in consistent and purposeful manner. بمعنى إن أنا كامبلوي عندي مانر محدد بشتغل من خلاله، عندي مانر بيقول لي إيه هي التاسكس والجولز اللي مطلوبة مني خلال فترة زمنية قد إيه. يعني أنا عندي تايم لاين محدد، خلال التايم لاين ده لازم أكون عملت accomplishment لجولز والتاسكس معينة، وما أقدرش أموف فورورد على تاسكس أو جولز جديدة إلا لما أكون خلصت التاسكس والجولز اللي مطلوبة مني في الفترة الزمنية الحالية. فبالتالي البيزنس بلان بتحط لي كده زي مانر أنا بتحرك من خلاله، بتحدد لي التاسكس والجولز اللي مطلوبة مني خلال تايم لاين أو تايم سبان معين. فبالتالي كده في مانر محدد أنا بتحرك وبشتغل فيه كإمبلوي. المانر ده ليه purpose معين وليه consistency أو استمرارية معينة في achievements للجولز والتاسك في فترة زمنية أو في time span محدد. ال second reason for writing a business plan، تاني سبب بكتب عشانه business plan، إن أنا عندي external audiences ممكن يستفيدوا من البيزنس بلان دي أو ممكن يستخدموا البيزنس بلان دي. طيب مين هم ال external audiences؟ زي ما قلنا هم ال investors and other external stakeholders. ال stakeholders بالنسبة لي أنا كفيرم ممكن يكونوا زي ال bankers، investors، ال potential business partners اللي هم البارتنرز أو الشركاء المحتملين إن هم ممكن لما يقروا البيزنس بلان دي يقتنعوا بالفكرة بتاعتي وإن هم يشاركوني أو يفندوا البروجكت بتاعي. طيب ده معنى إيه بقى الكلام ده، أو إزاي البيزنس بلان بتاعتي هتكون مفيدة للإكسترنال ستيك هولدرز والإنفسترز دول؟ البيزنس بلان بتاعتي تعتبر اوفر بالنسبة للإنفسترز إن هم يستثمروا فلوسهم في البيزنس أو في النيو فينتشر بتاعي، لأن ده هيعود عليهم بفاينانشال ريتيرنز كبيرة جدا أعلى بكتير من اللو ريسك انفستمنتس. معناه إن الانفسترز
الافضل ليهم ان هم يستثمروا فلوسهم او يعملوا فاندنج للبروجكت بتاعي، لان ده هيعود عليهم بفاينانشال ريتيرن كبيره اعلى بكتير قوي من ان هم يروحوا يحطوا فلوسهم في بنك وياخدوا عليها انترست ريت كل شهر، وده بيكون عباره عن لو ريسك انفستمنت. لكن هم لو اقتنعوا بالفكره بتاعتي واقتنعوا بالبزنس بلان، فبالتالي ممكن يفند او يفاينانس البروجكت، وبالتالي ده هيعود عليهم بفاينانشال ريتيرنز كبيره. عشان كده البلان او البيزنس بلان بتاعتي لازم تكون رياليستيك جدا. لازم البيزنس ايديا نفسها تكون very clear و viable عشان تقدر تاتراكت the attention او تجذب الانفستور فاند ان هم يمولوا او يعملوا فاينانسنج للفكره اللي انا متبنياها في المشروع بتاعي او في البروجكت بتاعي. يعني وانا بكتب البيزنس بلان من الافضل ان انا امشي على الجايد لاينز اللي هو بيقول لي عليها دلوقتي دي. فمن ضمن الجايد لاينز دي بيقول لي ان انت من الافضل ان انت تتبعي او تفولو a conventional structure. conventional structure يعني structure تقليدي او مألوف او متعارف عليه، مش حاجه مبتكره، مش حاجه جديده. ليه من الافضل؟ لان البيزنس بلان دي عباره عن كتاب بيوصف النيو بروجكت او النيو بزنس بتاعي. الكتاب ده هنعتبر ان هو جواه مجموعة من التشابترز او مجموعة من الاليمنتس او الاسبكت اللي بتوصف جوانب البيزنس بتاعي كله، او بتوصف كل الديتيلز بتاعة البروجكت بتاعي. فهو بيقولي من الافضل ان انت تتبعي او تفولو الكونفنشنال structure to make the best impression للبيزنس بلان بتاعتك. زي ما هنعرف قدام زي ما قلنا ان الثيرد بارت من الشرح بتاعنا هو الاوتلاين اوف بزنس بلان. الاوتلاين اوف بزنس بلان ده بنتكلم فيه عن الاستراكشر بتاع البزنس بلان، وبنعرف ايه هي الاسبكتس او الاليمنتس اللي المفروض تكون موجوده في البزنس بلان بتاعتي، بحيث ان لما اي حد بيتكلم عن البروجكت بتاعه لازم يكون بيكفر كل الاسبكتس دي او كل الاليمنتس دي. لو هو قدر انه يعمل كفرنج لكل الاسبكتس دي، بالتالي هو هيقدر يحصل على البيست امبريشن للبزنس بلان بتاعته. Guidelines for writing a business plan. Structure of the business plan. هنا ببساطة بيديني شوية guidelines while writing the business plan بتاعتي. السلايد اللي بعد كده بنكمل الجايد لاينز فور رايتنج البيزنس بلان. بيقول لي ان انا بيكون عندي بروجرامز او اونلاين بروجرامز او سوفت وير باكجز بتكون طبعا موجوده على النت زي ما انتم عارفين. البروجرامز والباكجز دي بتوفر لي الاستراكشر بتاع البيزنس بلان بتاعتي. يعني زي الحاجات البيلت ان كده، بيقول لك والله انت عايز تعمل بيزنس بلان، يبقى الاسبكت الاولاني وليكن الاكزيكتيف سامري هتكتب فيه ايه، مثلا الجزء بتاع الكامباني description هتكتب فيه ايه. كل اللي عليك ان انت بتدخل data او بتدخل information اللي بتكون متعلقة بالبزنس او بالبروجكت بتاعك. عشان كده هو هنا بيقول لي ان عشان تعمل structure ممكن تمشي على السوفت وير باكجز دي او على الاونلاين بروجرامز دي، بحيث ان هي بتكون built in programs. كل اللي عليك ان انت بتدخل الداتا بتاعتك، وفي الاخر بتطلع بالبزنس بلان اللي هي المفروض تكون attractive وان هي تكون clear وconcise زي ما اتفقنا. بيقولي كمان وانت بتكتب البزنس بلان بتاعتك لازم يكون عندك حاجة اسمها sense of excitement. يعني ايه sense of excitement؟ انت بتقول كل الديتيلز وبتقول كل الانفورميشن المتعلقه بالبزنس بلان عشان تاتراكت الانفسترز وتشوف هل عندهم انترست للبرودكت او للايديا بتاعتك ولا لا. لكن لازم يكون عندك حاجه اسمها sense of anticipation and excitement. لازم يكون كده في جزء غامض وانت بتكتب، او في جزء مش واضحه تماما عن الفكره بتاعتك، بحيث ان انت تجذب اللي فعلا عنده انترست للفكرة بتاعتك ان هو يجي ويتكلم معاك ويعرف more information، وتقدر تتكلم معاه وتقنعه اكتر بالفكرة. عشان كده لازم البيزنس بلان تكون مش مملة، يعني مش فيها كل المعلومات اللي لازم تكون معروفة، على قد ان هي ما فيها تقدر توصل الفكرة عن او تقدر توصل الفكرة عن الايديا بتاعتك
لكن فيها جزء من الانتسيبيشن، جزء من الاكسايتمنت، بحيث ان اللي هو بيلوك فورورد انه يسمع اكتر عن الفكره او عن البروجكت، يبدا يتكلم معاك as a founder او كصاحب فكره، وبالتالي تقدر تجذبه اكتر ان هو يكون انفستور او يكون بارتنر معاك في المشروع. بنكمل الجايد لاينز for writing a business plan. الكونتنت of the business plan بيقول لي ان المحتوى بتاع البيزنس بلان بتاعتك وانت بتكتبه او انت بتكتب في الشابترز او البيزنس بلان او الاسبكتس of البيزنس بلان، لازم تخلي بالك ان البيزنس بلان بتاعتك should give clear and concise information on all important aspects of the proposed venture. لازم البيزنس بلان او الانفورميشن included او اللي موجوده في البيزنس بتاعتك تكون clear، تكون واضحه، concise، مختصره، بحيث ان هي تقدر توفر المعلومات المهمه عن كل الاسبكت المتعلقه بالبروجكت الموجود بتاعك. It must be long enough to provide sufficient information yet short enough to maintain reader interest. هي لازم تكون long بحيث ان هي توفر المعلومات الكافية عن الاسبكتس المتعلقة بالبرودكت، لكن في نفس الوقت ما تكونش طويلة بالزيادة لدرجة ان هي close the interest of reader، او بحيث ان اللي بيقرأ البيزنس بلان او البلان دي يزهق او يمل من كتر التفاصيل. هي لازم تكون balanced بحيث ان هي تكون sufficient او تكون فيها المعلومات المهمة اللي بتغطي كل جوانب المشروع، لكن في نفس الوقت مش طويلة قوي فيها details مرهقة للريدر، بحيث ان هو don't lose his or her interest وهو بيقرأ البيزنس بلان المتعلقة بالبروجكت. For most plans زي ما اتفقنا هي بتكون حوالي، أو لسه زي ما هنقول قدام في الإكزيكتيف سامري، هي بتكون حوالي من 25 ل 35 pages. ده بيكون sufficient أو enough للبزنس بلان. بعد كده هنتكلم عن السكند part of the chapter اللي احنا قلنا عندنا 3 main parts. أول حاجة اتكلمنا عن ال definitions وال 2 reasons for writing a business plan. السكند part للشرح بتاعنا هو ال types of a business plan. احنا عندنا 3 main types of business plan اللي احنا هنشوفهم وهنتكلم عنهم دلوقتي. The first type of business plans هو ال summary business plan. ودي غالبا بتكون from 10 to 15 pages، وبتستخدم دايما في ال early stages لأي project، أو في المراحل الأولى خالص لأي business أو أي new venture. ودي الغرض منها بيكون ايه؟ بيكون الغرض منها حاجة اسمها test the water، او بيجس النبض زي ما بيقولوا، بيشوف ميتك ايه، عشان يقدروا يحددوا هل الريدر او الانفستور interested بفكرة المشروع ولا لا، هل هو مهتم ان هو يعرف اكتر عن الفكرة دي ولا هو اساسا not interested بالفكرة. يبقى السامري بزنس بلان دي الغرض منها ان هو يعمل حاجة اسمها تيست ذا ووتر، بيشوف هل الانفسترز او الريدر interested بالايديا بتاعة البروجكت ولا لا. تاني تايب او السكند تايب اوف البزنس بلان حاجة اسمها الفول بزنس بلان. الفول بزنس بلان دي بتكون from 25 ل 35 pages، وده التايب اللي احنا already بنتكلم عنه، او ده اللي الشابتر بيتكلم عنه. التايب ده النيو بزنس بتستخدمه at the point they were need fund، أو sorry at the point where they need fund، في الوقت اللي هم محتاجين فيه fund أو محتاجين فيه investors، محتاجين حد يكون already اقتنع بالفكرة و already interested بالفكرة، فبالتالي بيقرر إن هو يفند البروجكت. عشان كده هم بيكونوا بيتكلموا في البيزنس بلان باختصار وبوضوح جدا عن كل البروجكت اسبكت، بحيث ان هو يقدر ياتراكت الانفسترز تو فند او ياتراكت البارتنرز تو فاينانس البروجكت او الايديا بتاعتهم. يبقى الفول بيزنس بلان هي بتكون او بتستخدم او الغرض منها
ان انا بستخدمها at the point where they need fund، وبتستخدم او بتسيرف as blueprint زي خريطة او مخطط او plan للكمباني operation، بتوضح كل الاسبكت بتاعة البروجكت وكل الانفورميشن المتعلقة بالبروجكت، بحيث ان هي تقنع الانفسترز وتattract their attention to fund البروجكت بتاعنا. آخر نوع من البزنس بلانز اللي موجودة عندنا operational business plan، ودي بتكون from 40 to 100 pages، ودي بتكون طبعا أطول واحدة فيهم. لازم نخلي بالنا كل بلان ايه عدد البيجز بتاعتها وايه هو البيربس بتاعها، علشان ممكن يجي في الام سي كيو او الترو فولس. فدي بتكون أطول بلان فيهم، بيكون فيها too much details. هي الغرض منها أو البيربس بتاعها إن هي primarily for internal audiences، هي معمولة for internal audiences علشان هي بتوفر لهم البلان أو بتوفر لهم كل الانفورميشن إزاي هم هيصنعوا أو هيقدموا السيرفيس أو البرودكت اللي مطلوب منهم. فدي بيكون فيها details كتير جدا for internal audiences أو for employees inside the firm، عشان هي بتقول لهم أو بتوفر لهم الانفورميشن عن how to manufacture أو how to produce البرودكتس أو هيقدموا السيرفيس بتاعتهم إزاي. فهي بتعتبر guidance for operational managers. دول كده ال 3 types of business plans. بعد كده recognizing the elements of the plan may change. هنا بيقول لي it's important to recognize that the plan will usually change while written. بيقول لي مهمة جدا ان انت تعرف while writing the structure of business plan، وانت بتكتب البيزنس بلان بتاعتك لازم تكون عارف ان ممكن elements او aspect معينة انت تستغنى عنه، وممكن element أو new insights تضيفها على البيزنس بلان. هي مش fixed ولا حاجة ثابتة، دي حاجات بتكون based على طبيعة البروجكت، على ال nature of your project. انت بتشوف ايه طبيعة البروجكت بتاعك وايه هي الاليمنتس والاسبكت المتعلقة بيه، وبتبدأ تضيفها في البيزنس بلان. هي مش فيكسد، نوت فيكسد. انت ممكن تزود نيو انسايتس، ممكن تزود element جديد، ممكن تزود chapter جديد، وممكن كمان تشيل او تستغنى عن اسبكت او عن تشابتر معين. وده طبعا ممكن زي ما هو كاتب ان ممكن التيم اوف انتربرينورز وهم قاعدين بيكتبوا البيزنس بلان بتاعتهم وبياخدوا feedback from others يلاقوا ان هم مفروض يضيفوا new insights او new aspect للفينشر بتاعهم او للبلان بتاعتهم. كذلك ممكن يستغنوا عن element او عن aspect عادي جدا، وده بيكون based على طبيعة البروجكت بتاعهم. تالت جزء في الليكتشر بتاعتنا outline of business plan، وده the third main part اللي احنا اتكلمنا عليه، آخر part في الشرح. بيتكلم عن ال structure of business plan. هنبدأ نتكلم عن ايه هي ال elements أو ال aspects أو ال chapters اللي بتكون موجودة في ال business plan. فهو هنا بيقول إن ال outline of business plan ده بيكون عبارة عن suggested outline، يعني هو حاجة مقترحة، مجرد sample لل elements اللي مفروض تكون موجودة في ال business plan، أو مفروض تكون covered بالنسبة للانتربرينور اللي بيكتب البلان بتاعته. لكن ده مش معناه ان كل الاليمنتس او كل الشابترز دي لازم تكون موجودة في البلانز المقترحة او البلانز اللي هتتكتب. لا، most business plan don't include all the elements introduced in the sample plan. We include them here for the purpose of completeness. مش شرط ان كل الاليمنتس او الاسبكتس دي تكون موجودة في البيزنس بلان، لكن هنا احنا بنقولهم كلهم علشان غرض ال completeness or the purpose of completeness. لكن كل entrepreneur هو اللي بيديسايد أو بيقرر إيه هي ال elements أو إيه هي ال aspects اللي مفروض تكون موجودة أو should to be covered in his or her plan.
زي ما اتفقنا قبل كده based على النيتشر أو على طبيعة البروجكت. كل entrepreneur بيحدد الاليمنت ممكن يضيف insight أو element جديد، كذلك ممكن يستغنى عن chapter أو عن element من الحاجات suggested أو السامبل اللي احنا هنعرضهم دلوقتي. كده هنتكلم عن الاليمنتس دي. أول element موجود في الستراكشر أو business plan هو الexecutive summary. هنا بيقول لي إن ال executive summary is a short overview of the entire business plan. It provides a busy reader with everything that needs to be known about the new venture's distinctive nature. ال executive summary ده بيكون maximum 2 pages، بيوضح لي overview عن ال entire business plan، بيديني كده تصور مبدئي عن كل aspect أنا هتكلم عنه في ال chapters اللي جاية، بحيث إن أي reader يقدر يعرف ال important information اللي مفروض يعرفها عن ال new business أو ال new project بتاعي. An executive summary shouldn't exceed 2 single spaced pages. زي ما قلنا هو بيكون maximum 2 pages، الغرض منه إن هو بيديني تصور مبدئي أو overall view عن كل aspect موجود عندي في ال chapters اللي جاية. ال key insights اللي موجودة عندنا في slide 14 دي بتكون عبارة عن شرح من الكتاب، بيكون بس فيه details أكتر في الشرح. لو حد منكم طبعا بيذاكر من الكتاب أو بيقرأ منه هيلاقي الكلام ده. ده بيكون شرح بزيادة يعني. طبعا الشرح ده نفس الكلام اللي احنا بنقوله، فده بيكون more information ليكوا انتوا عن نفس البارت اللي احنا بنشرحه. The second element of business plan structure أو تاني element هنتكلم عنه في ال outline of business plan هو ال industry analysis. المين بودي بقى بتاع ال business plan بيبدأ بإني بعمل describing للإندستري اللي أنا هأوبريت وهكمبيت فيها. ال description ده هيكون فيه كل الداتا والinformation المتعلقة بالcharacteristics المختلفة عن الإندستري دي. ايه ممكن من الكاركترستكس اللي انا هوصفها او اللي انا هبدا اعبر عنها، زي السايز، زي الجروس ريت، زي السيلز بروجكشنز، ودي الايتمز اللي المفروض تكون موجوده في السكشن ده او في الاليمنت ده، زي ما اتفقنا industry structure, nature of participants, industry size, gross rate, sales projections, key success factors. كل الاليمنتس دي مفروض تكون included في الاندستري analysis. وده ممكن يجي لكم طبعا في الترو فولس والام سي كيو. ممكن يجيب لك element من دول ويقول لك هم او item من دول يقول لك هم في انهي element للاوتلاين اوف بزنس بلان او هم موجودين في انهي chapter. فبالتالي لازم تكون عارف كل element او كل chapter ايه الايتمز اللي المفروض to be included. يبقى الاندستري analysis describing the industry the business will enter هي بتبدأ توصف الاندستري اللي الانتربرنور هيبدأ يشتغل يوبريت ويكمبيت فيها، وهيبدأ يعمل describing لكل الايتمز اللي احنا لسه قايلين عنها دلوقتي. نفس الكلام الكي انسايتس دي more information for you ممكن تقروها من الكتاب. section 3 company description ده the third element موجود في outline of business plan. company description هنا بقى ببدأ أوصف أو أعمل describing للبزنس بتاعي، ببدأ أعمل general description of the company. ال description ده بيinclude إيه؟ بيinclude mission statement، vision، بيinclude إن أنا ببدأ أعمل illustration أو بشرح history بتاع الكمباني بتاعي، ببدأ أشرح إيه هي البرودكتس اللي أنا هقدمها، إيه هي السيرفيسز اللي أنا ممكن تكون متوفرة عندي. هبدأ أشوف الكي بارتنرشيبس، لو أنا مثلا في حد من البارتنرز داخلين معايا في المشروع هبدأ أعرفهم مين هم. كل الكلام ده موجود في الكمباني description. ببدأ أعمل describing للكمباني بتاعتي أو للبزنس بتاعي. key insights more information for you.
section number 4 هو الماركت analysis. market analysis كاتب فيها the market analysis breaks the industry into segments and zeroes in on the specific segment or target market to which the firm will try to appeal. بمعنى ايه الكلام ده؟ في الماركت اناليسيس بقى انا ببدا اعمل سيجمنتيشن او ببدا اعمل ماركت سيجمنتيشن، بقسم الماركت بتاعي لسيجمنتس واشوف مين هو التارجت ماركت اللي انا هختاره، وهبدا اشوف ايه هو الباينج بيهيفير بتاع التارجت ماركت ده، او ايه هو الباينج بيهيفير للسيجمنت اللي انا اخترتها، وايه هي النيدز والوونتس بتاعتها، وهبدا اعمل اناليسز للكومبيتيتورز اللي موجودين في نفس السيجمنت دي، واشوف ازاي انا هقدر او ازاي انا هكمبيت معاهم، ازاي هبدا اقدم فاليو مختلفه، فاليو تميزني على الكومبيتيتورز اللي موجودين. كل ده should be included في الماركت analysis. Items to be included in this section: market segmentation and market selection, buyer behavior, competitor analysis. زي ما قلنا لازم الايتمز دي نكون عارفين هي تحت انهي section، عشان ممكن جدا يجي مثلا يقول لك الcompetitor analysis دي موجودة في الcompany description، فده طبعا هيكون false. لازم تكون عارف كل item موجودة في انهي section عندك. Section number 5: the economics of the business. خامس element موجود في ال business plan structure هو حاجة اسمها the economics of the business. This section addresses the basic logic of how profits are earned in the business and how many units of a business profits must be sold for the business to break even and then start earning a profit. معنى ايه الكلام ده؟ هنا ببدأ أتكلم أكتر عن financial projections. يعني إيه financial projections؟ يعني ببدأ أشوف how many units أنا مفروض أبيعها علشان أقدر أوصل لحاجة اسمها break even point. break even point دي طبعا زي ما أنتوا عارفين إن أنا الكوست أو التوتال كوست بتاعتي بتكون equal التوتال revenues. التوتال كوست بتساوي التوتال ريفينيو، ففي الحالة دي أنا ما بيكونش عندي أي profit أو profit margins، فأنا محتاجة أعرف في economics of the business how many units should be sold علشان أقدر أوصل للبريك ايفن point. يبقى أنا محتاجة عايزة أعرف أول ما ببدأ كده المشروع بتاعي أنا لسه ما كسبتش أي حاجة، اتكلفت كوستس كتيرة جدا، اتكلفت ستارت اب كوستس، فأنا محتاجة أعرف أنا هبيع كام يونت علشان بس أقدر أكفر الكوست بتاعتي، هبيع كام يونت علشان يبقى التوتال ريفينيو بيساوي التوتال كوست. بعد ما هوصل لليونت دي هبدأ أشوف أنا مفروض أبيع كام يونت كل فترة زمنية أو في تايم سبان معين علشان أقدر أحقق البروفيت أو التارجت بروفيت بتاعي. يبقى الايكونومكس اوف ذا بزنس مفروض تكون او بتنكلود الايتمز زي الريفينيو درايفرز and the profit margins, fixed and variable costs, startup costs, operating leverage and its implications, break even chart and calculations. كل الايتمز دي مفروض تكون موجودة عندي في section number 5 وهو economics of the business. Section number 6 هو marketing plan. Marketing plan focuses on how the business will market and sell its product or service. طبعا زي ما كلنا عارفين في الماركتينج بلان هبدأ أركز على إزاي هماركت أو هسوق للبرودكتس اللي أنا هصنعها أو للسيرفيسز اللي أنا هقدمها وإزاي هبيعها. ففي السكشن ده الايتمز to be included هتكون overall marketing strategy, product, price, promotions, advertising, distribution, sales process and sales tactics. Section number 7 هو design and development plan. في design and development plan chapter بيقول لي ايه بقى؟ If you are developing a completely new product or service, you need to include a section in your business plan that focuses on the status of your development efforts.
في ال Design and Development Plan section مفروض بتكلم عن ال Product Design. هتكلم عنه ازاي؟ يعني هبدأ أقول البرودكت ده شكله هيكون ازاي، ايه هي الفيتشرز اللي فيه، ايه السبيسيفيكيشنز بتاعته. كمان هنا بيقول لي أو بيتكلم إن أنا لو أنا عندي completely new product أو service، يعني أنا اخترعت برودكت أو أنا أول واحدة أنزل البرودكت ده الماركت، هو completely new، لازم يكون عندي في البيزنس بلان بتاعتي سيكشن كامل أو تشابتر كامل بيتكلم عن الديزاين ديفلوبمنت efforts. يبقى الديزاين اند ديفلوبمنت بلان ده تشابتر بيتكلم فيه عن شكل البرودكت اللي انا هقدمه، ايه هي الفيتشرز، ايه هي الكاركترستكس، ايه هي السبيسيفيكيشنز بتاعه البرودكت او السيرفيس ده. ومن ضمن الايتمز اللي المفروض تكون موجوده في السكشن ده زي الديفلوبمنت ستاتس، زي التشالنجز اند ريسك، projected development costs، كل الحاجات دي لازم تكون included في الديزاين اند ديفلوبمنت بلان. Section number 8 هو ال Operations Plan. بيقول لي إيه هنا؟ ال Operations Plan outlines how your business will be run and how your product or service will be produced. هنا بقى بيبدأ يتكلم ب too much details، ببدأ أتكلم في كل الديتيلز اللي متعلقة بإن أنا إزاي هصنع البرودكت بتاعي وإزاي هوصله للتارجت ماركت. في الأول خالص في الإكزيكتيف سامري كنا بنتكلم كده إيه overall view، كنا بنتكلم عن حاجة من فوق شوية، حاجة عامة، حاجة general. لكن هنا هنبدأ ندخل في التفاصيل، هنبدأ نتكلم عن الديتيلز، عن how to manufacture أو how to produce our products. هنبدأ أتكلم عن الديتيلز اللي من خلالها الامبلويز أو الليبر بتوعي هيصنعوا البرودكت عشان يقدروا يقدموه للتارجت سيجمنت. بعد كده بيقول لي a useful way to illustrate how your business will be run is to describe it in terms of backstage unseen to the customer and the front stage seen by customer activities. بيقول لي أفضل طريقة إن أنت تشرحي بيها البيزنس بتاعك إن أنت توصفيها من خلال حاجتين، الباك ستيج، ودي الستيج اللي هي غير مرئية للكونسيومرز بتوعك، اللي هو زي ما احنا قلنا ازاي هصنع البرودكت، المانيفاكتشرنج بروسيس، طريقة التصنيع، ازاي هوصل بالماتيريال لغاية ان هو يكون برودكت، يعني ازاي هوصل الرو ماتيريالز بتاعتي او الانبوتس بتاعتي، ازاي هوصلها لبرودكت بيقدم فاليو معينة. السكند ستيج او الحاجة التانية اللي هقدر اوصف بيها البيزنس بتاعي هي الفرونت ستيج، ودي الستيج اللي بتكون seen by the customer، اللي بتكون مرئية للكونسيومر، زي مثلا الماركتنج استراتيجي، الادفرتايزنج اللي هم بيشوفوها على التلفزيون، البروموشنز، كل الحاجات دي بتكون seen by the customer. items to included in the section هيكون زي general approach to operations, business location, facilities and equipment. طبعا واضح من الايتمز ان هو بيبدأ يتكلم في الديتيلز او التفاصيل اللي متعلقة بكيفية او بازاي how to manufacture the product او how to produce our product، زي اللوكيشن اللي هنكون فيه، الايكويبمنتس اللي احنا محتاجينها، الرو ماتيريالز، طريقة التصنيع نفسها، وهكذا. Section number 9 Management Team and Company Structure. Management Team and Company Structure. هنا طبعا ببدأ أعرف إيه هو الستراكتشر بتاع الكمباني أو بتاع النيو فيرم بتاعتي. فاكرين البيراميد اللي كنا بناخده في سنة أولى اللي هو توب مانجرز، ميدل مانجر، فيرست لاين مانجر، النون مانجيريال امبلويز. ده بالظبط اللي أنا بعمله هنا، ببدأ أعمل ستراكتشر للفيرم بتاعتي. ببدأ أشوف مين هم الفاوندرز، مين هم المانجمنت تيم، مين هم البورد اوف دايركتورز، مين الامبلويز، مين البورد اوف ادفايزرز. كل الحاجات دي ببدأ أحددها وأوصفها في section number 9 اللي هو management team and company structure. هبدأ أحدد مين هم المانجرز بتوعي، مين هيكون في الفيرست لاين، مين في الميدل، مين هم النون managerial employees، وهكذا.
section number 10 هو حاجة اسمها overall schedule. overall schedule كاتب فيها a schedule should be prepared that shows the major events required to launch the business. The schedule should be in the format of milestones critical to the business success. هنا بحدد ايه هي الميجر ايفنتس. كلمة milestones يقصد بيها الميجر ايفنتس اللي المفروض انا انجزها to launch my project, to launch the business، عشان اقدر اقوم البيزنس او المشروع بتاعي. هنا يقصد في الاوفر سكيدول ان انا هعمل سكيدول كده، هبدأ أحدد فيه تايم معين. التايم ده هبدأ أعمل فيه major events فيها milestones. بناء على المايلستونز أو الإيفنتس دي البروجكت بتاعي هيقوم هيطلع للنور. هبدأ اخد actual steps أو steps حقيقية بحيث إن البروجكت بتاعي هيبدأ يظهر في الماركت. ايه هي المايلستونز اللي هتقوم المشروع بتاعي، أو ايه هي الميجر ايفنتس اللي هتخلي البروجكت بتاعي يطلع للنور؟ زي مثلا في الايتمز هنا كاتب completion of prototypes. البروتوتايب ده اللي هو السامبل او الايرلي سامبل or model of a product. انا ببدأ اعمل سامبل للبرودكت بتاعي. اول سامبل يكون هطلعه عشان اعمل له تيست، هشوف هل السامبل ده فعلا هو هكمل على نفس السبيسيفيكيشنز والفيتشرز دي ولا هعدل فيه. يبقى completion of prototypes، هبدأ أعمل تيست وموديل للبرودكت بتاعي. هبدأ أعمل obtaining critical financing. already في ناس أو investors أو partners قروا البيزنس بلان بتاعتي واقتنعوا جدا بالفكرة وانترستد ليها، فبالتالي دخلوا معايا بالفند في البروجكت، فبالتالي أنا قدرت أعمل financing أو أبدأ أعمل collecting للفند للبروجكت اللي عندي. فده يعتبر مايلستون مهم أو ايفنت مهم. بناء على الايفنت ده أنا المشروع بتاعي بدأ يطلع للنور، بدأ إن هو يلونش ماي بروجكت. starting production، إن أنا already بدأت عملية الإنتاج بتاعتي، إن أنا already جبت raw materials، أجرت اللوكيشن، عندي الفاسيلتيز، عندي الليبر، عندي الامبلويز. كل الحاجات دي بتقدر تلونش my project. obtaining the first sale، وعندي rental of facilities، incorporating the venture. كل الحاجات دي important events أو major events based عليها هقدر أعمل launching of my new business. Section number 11 هو financial projections. Financial projections, the final section of a business plan presents a firm's pro forma or projected financial projections. Section number 11 ده آخر element أو آخر section موجود في outline of business plan أو آخر section في structure of business plan. هو بيتكلم عن financial projections أو الستيتمنتس المتوقعة، اللي هي القوائم المالية المتوقعة للبروجكت بتاعي. زي مثلا البرو فورما income statement، أنا عاملة budget للإنكم statement أو projected income statement، pro forma balance sheet، كل الحاجات الكاش فلو، الريشيو analysis، كل دي حاجات بتكون متوقعة، statements متوقعة أو projected علشان أقدر أبدأ البروجكت بتاعي. آخر جزء في الليكتشر بتاعتنا النهاردة هي presenting the business plan to investors. How to present my business plan to investors or to potential partners. ازاي انا هقدم البيزنس بلان بتاعتي للانفستورز او للبارتنرز المحتمل ان هم يشاركوني في البرودكت بتاعي او ان هم يفاينانس الايديا بتاعتي. ده بيكون من خلال الأورال presentation. The oral presentation إن أنا بعمل presentation بتكون oral، ببدأ أشرح فيها إيه هو النيو venture أو إيه هي الأيديا بتاعتي. The first rule in making an oral presentation is to follow directions. أهم حاجة في الأورال presentation إن في السيشن اللي إحنا هنكون فيها لو في أي directions موجودة لازم أنا أفولو directions دي.
وليكن لو في تايم محدد مفروض أنا أكون ملتزمة بيه while presenting my presentation، لازم أكون أنا ملتزمة بالتايم ده. For example لو مثلا التايم ده 15 minutes، ففي الحالة دي I shouldn't exceed ال 15 minutes دول، لازم أكون ملتزمة بيهم وإن أنا معديش الوقت المعلن عنه. The presentation should be smooth and well rehearsed. لازم ال presentation بتاعتي تكون أو الفلو بتاعها يكون smooth، لازم يكون smooth علشان الريدر أو الانفستور زي ما اتفقنا ما يحسش إن هو بورد أو حاسس إن هو فقد الانترست بتاعته من كتر الملل أو من كتر الماتش انفورميشن اللي بتتقاله. لازم كمان تكون well rehearsed، لازم أنا أكون متدربة كويس جدا على البرزنتيشن، لازم أكون عارفة هقول إيه كويس قوي للإنفستورز دول. The slides should be sharp and not cluttered. لازم السلايدز بتاعتي تكون sharp، لازم تكون يعني واضحة أو محددة. not cluttered يعني not crowded، مفيش فيها زحمة كتير، مفيش فيها graphs ملهاش لازمة، مفيش فيها كلام ملوش لازمة أو كلام زيادة. لازم الكلام اللي أنا هقوله يكون أكتر من الهيدلاينز أو أكتر من الكلام اللي موجود في السلايدز. طبعا دي skills of presenting لازم يكون البريزنتر عارفها كويس جدا قبل ما يشرح البرزنتيشن بتاعته. Questions and feedback to expect from investors. The smart entrepreneur has a good idea of the questions that will be asked and will be prepared for those queries. هنا طبعا لازم أنا كانتربرنور أو كبرزنتر لازم أكون well prepared أو مستعد لأي سؤال هيتسأل لي. لازم أكون محضر نفسي كويس جدا، لازم يكون عندي appropriate answers لكل الأسئلة اللي هتتقال لي، أكون متوقع إيه هي الأسئلة، وبالتالي لازم أكون محضر الإجابة المناسبة للأسئلة دي. Presenting the business plan to investors. دول 12 items لازم يكونوا موجودين في الباوربوينت اللي انت هتقدمه أو اللي انت هتعمله presenting للinvestors. ال 12 PowerPoint slides دول تقريبا نفس الكلام اللي احنا قلناه، أو هو بيعمل summarizing للكلام اللي قلناه. Number 1 title slide, 2 problem, 3 solution, opportunity and target markets, technology, competition, marketing and sales, management team, financial projections, current status, financing, thought and summary. ال 12 items دول هم عبارة عن الباوربوينت سلايدز اللي انت هتقدمها للانفستورز بتوعك. دول طبعا هيكونوا موجودين في السلايدز، ودول هيكونوا بيسمرايزنج السكشنز او الاسبكتس بتاعه البروجكت او بتاعه النيو فينشر، وبكده انت هتكون طبعا قدرت توفر لهم sufficient information او كل الجوانب المتعلقه بالنيو بروجكت. ده اخر chapter 4 يا سنة رابعة اللي احنا اتكلمنا عنه، اللي هو writing a business plan. أتمنى إن انتوا تكونوا فهمتوا الموضوع كويس. ربنا يعينكم إن شاء الله، و good luck.